اليوم احنا بنوجه شكرنا لهذا البلد المضياف الطيب، البلد اللي احتوى كل العرب، يعني قبل وكعبة المضيوف من دور اول الهواش من عنديكم، وافين دافين ملقى ضيف رابط سيف والشهاده بحقكم مجروحه، كل الترحاب بالغالي الذي يقيم هذا الحفل على شرفه السيد ابو سيف لعودي والنعم. حياك الله من مشاكل يا فاي، تحيه لك ولا ربعك. اقول يا سلام العز وضعه طيب داير، يا سلام العز ونعم يا ابن هاشم قوم اطقي فوق نجمات الثريا، يا سديد الراية طيب البكايا، يا علي بساس من لا بهنقية، النشامة حولك السيوف ومحاسن، درع سند الباس والهيجة قوية، ميل عقال الطلاقة وابقى سالم للشعب والجيش والدير العليا، ملك ملك ومن ملوك وفعالك حواسم، كل العرب تشهد لك سيرة هدية على نهج الحق، أنت سيف صارم على فعل الطيب راعي الأولية، راعي الهمنة سيدي والعز داير، سيف الجضب والنعم طله بهية، يا ولي العهد حسين صقر حايل، محني المخلاط ما ترضى الدنية، دايم اول صف يوم العج قايل، نال بيت المصطفى خير البريه، الاردن في عهدكم يدرس بالمحاسن، يسرج الشومات بصهوات عليه، من سنايل واقيه اهل العزايل، تكسر خشم الضد تلقى والفضيه، من سنايل واقيه اهل العزايل، تكسر خشم الضد وترقى بالفضية وضح النقا، ممشاكم يوم الدواسم النشام سيوف طاشت بوجه الردية، من ينخاكم يا ابو سيف ويا ابو سداد يبشر بعز الغناير، كرم شي مهجود وتخز الثنية، يوم الدنيا حرب وعركات وسقايم، سطرتوا الامجاد بساحة زكية، حضارتوا تاريخ بيوم الضد نايم، تشهد اليرموك وموتى نار حية، يلا حي الجميع. طبعا الشكر ما يوفيكم حقكم، وانتم راح تطيب، انا بهالبلد 21 سنة كنا نبغى نبدا الناس موجودين عندكم، وافتخرنا وقفنا قدام جلال سيدنا المرة واثنين الكلاء، واليوم مكحلة عيوننا نشوف القانونين، والله ثم الله وسبع جبال الحملات بذكر الله، يا النشامة لا مثلكم ولا بعدكم ابدا، معتنين سلام الطيب وسنة الطيب ونعم ومجمل ومفضل، ورايتك جبال مكة تزدهر. الله يحييك. طبعا ما سلم عليك، خلي نسلم عليك الله يحييك. طبعا شفنا طاسه الامانه الذهب العتيق، وتقول ذهب العثماني بس احنا طبيعي العثماني، فهمت الهواشه تلقى من الذهب ابو جينا تونس، هذا ابن النشام والنعم دين معروف،
شوف النشام عظيم ماني مهلس اللي كرمهم دوم بالعز موصوف اقول قول الحق ماني مدلس اللي حداهم حر وينات حصفوف وانا بحر جزنات ولاني مفلس اجيب جزد القاف والقاف يا اوف بعلي رصيدي تشهد الجان والانس داب التبادل ويب ولاني محروف وكلمة نعم المدنكم وكلمة نعم المدنكم ولا الردي اخس كلمة نعم المدنكم ولا الردي اخس ما نحس به لو كان افرصي ذهل الوف عسى الردايا دوم بالذل والحبس وعسى دوم الشين يحوفهم حوف وعسى عيون العز شلواكم يا ابو سداد ويا ابو سيف تعانق الشمس تبقى مخمس هيل والشمخ تنوف شر النشامة يسبق بعزها الرمس عبد الله ابلج شعاع النور يا حد السيوف شر شوائبكم كلكم ما قلنا بس كلنا باسمه يا النشامة ونعم ننشد حروف وضح النقا هداتكم ما بها لبس يلي كرموقها وخلق الله تشوف أريد أقول سويت أبو ذي جلالة سيد العيد ميلادي ودنا نسمع قبل جلالة الملك أقول ألف مبروك عيدكم ألف مبروك ميلادك وعيدك ألف مبروك ميلادك وعيدك يا حق السيف صادق في وعيدك يا بيت الشعر لابن حسين ولابو حسين كتبتك وعيدك ألف مبروك يا الغالي علي بالوفا والطيب ينعل بقدر الرجال والكل يشهد يا ابو سيف انك بالعمر وافي الصدق واضح ان اول ما ينقال وقال البشر فيك واضح وصافي مجلسك من مله يا طيب الرجال ومجال سهل الحق عز وعوافي من مثلك اسمك تنومس بالاعدال اقول كل الطيب هذا صاحب الدافي العلم مع الطيب من خير الاخصال انت جمعت الطيب وعلم القوافي امساح الوغى الضرغام تشهد بك اطلال اطلال المعارك والسيوف الارهافي والخيل انصاك لا سجها خيالي ان تسب حوافرها عدوك الهافي تصهر بكل ميدان ما تعرف اجمالك لان خيالها من العروض عمره ما ينعافي ينشاف يوم بعد ابو سيف ويلقي بالنظر بالحال يجعل عدوه حجل هو الاب خطافي وبالوفا والطيب ينعم كثر الرجال والكل يشهد لك بالعروض ونعم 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 ابو محمد هذا سالي الغالي ابو محمد الله يحييك تسلم أبو سعد الأخير حسن الغالي للتالي كمان أبو سعد الغالي للتالي ما أبريد أبو سعد أقول يا أبو محمد سلامي مع مودي باسمه الطيب غضب الطيب الشادي شيخ ابن العز سج الفخر يشده محمد وأبوه اسمك عز البلاد كريم اطلاع على من هو يوده وسيع أبطال ما يحب النكادي يا أبو محمد يوم الجزلة لعدة محمد الأمجاد بالحضر والبوادي وأبو محمد مطلوخ وارث نعام جدة خصيم العيب والردى والفساد شايل السيف يخشى السيف حتى يهجم على الموت فريهاب التعالي يهجم على الجيش الكامل ما يصده لو كان الجيش مجهز بالعدادي وين الصديق اللي يقدر يصده عند التكبير وبساحات الاجهاد والمعارك ما هي فرشة ومخدة والمعارك ما هي فرشة ومخدة والمعارك ما هي هج ونوادي يوم الرشاش يرقص فوق زبدة نشرب الموت من حد الهنادي يا عيال النشامة للحرب مستعد نبع الشومات هم غاية مرادي عقد الرجال القشرة
نستبد وفي الاساس مثل طيور الهدادي وغلام القوم صاروا اهل المودة على رسول شفيع جل العباد. تعيشوا جميل. اي واحد ابو مالك بس اشرف. عندنا ابونا حسن غالي الثاني اللي هو ابو سعر. اقول لا تسال عزها انتي يا صاحب من اليوم. بديت الشوارع. عسى الله ما شاء الله عندك الامور يعني الناس تشكل محلا للحوم. اقول لا تسال عزها انتي يا ابو سحر من اليوم ونام هجر الجفا دولاك من لوني معاني تايب عن حبه وما يوم من لوني تبني القلب متحد يا اخوي وياهم وذاك التعب والوفا ما فاد وياهم لما الحجيت الصدق بنام بنام نعم راح وخايف الله حي الله حي الله حي الله حي اسعد كل المدح ويستاهلون المدح لو انت اخلاق العلماء وبينهم بس قلوبكم خضر نعم مين قلبه خضر كلهم كلهم قلوبهم خضر كلهم ولا واحد قلبه مدفع كله قلبه علمتك على نفسي ركز انت ركز عبو سهر ما علمتك ان شاء الله يقول عمي اني بطلت العشق من زمان قلبي شلون غافلني وهواك جلد خال البال لاهم لا جروح حسب احلامي احس بالخبره وراك هي شاده فكري ومعيشني ضيم وبقلبي تجرح ليش مو قلب اشتغال راح اخيرك بين تتركني وتروح يا ابن الخلفان لو تضل قلبي وابقى اشلم هواك اذا انت الليل باخفى الامي شفت وياك الشمس الفاضل يسمى حبيبي ابو خيال انت بالكلمه هذا المايك قسم لي يا اخ محمد الصقاف الصقاف شكرا شكرا اخوي حكمت اشكر اخوي حكمت الغزالي شاعرنا حول بلدنا ابي مستعجل علي عدوش يقول امبارح ولي غفران نايم بهمي غرقان جاني طيبك يا المحبوب سلاني ساعة زمان سلاني وانعشنا موت ضمن لي ثلاثة جروح راح وتركني مطروح اترنح مثل السكران اترنح امشي وصيح وين راحوا هابين الريحة النخوة المثالية ردوا لي ريم الغزلان ردوا لي نظيف الطول اشقى الدم مجمول ماشي مثل مكحول حورية سارت عمان حورية من حور العين سبتني برموش العين تركز على صدر نهدين لمبات تذج بليوان لمبات تزين الظلام والحواجب خط قلام وانشاف شيخ الاسلام قف اللحية بالمزيان قف اللحية عهد الدين وارتد عن المسلمين ببات تسمع الونين وشرك مع العربان إن شاف شيخ الدروس زت اللفة وعنها يجوز ويصبح بأم اللوز ويمسي بأم الرمان أهلا وسهلا وإن شاف أخوي جليل كفر الدين أول إنجيل وشير لكم الخير واسمني على بنت الناس يا رحي ابن الزامل الله حي إخواني الله حي إخواني أخونا قاسم الزامل يا رحي أخونا الشيخ أخونا زياد الزامل أبو طارق حياك الله هلا والله هلا أخونا زياد الزامل أهلا وسهلا هلا بالخار حياك الله حبيبنا الزامي كهلا سهلا يا
يلا ابو فؤاد اخونا السيد ابراهيم فؤاد.